ايه الفرق ما بين الممثل الاسطوره والممثل المحبوب فقط؟ يعني لان احنا في مصر بنخلط الاتنين ببعض. خليني اخد لك الاكزامبل ده على ممثلات. الممثله الاسطوره بالنسبه لي في مصر هي اكيد يسرا. يسرا دي انا بحسها هي الزعيمه، يعني مش في عادل امام الزعيم، يسرا دي الزعيمه. يسرا دي بترقص وبتغني وبتعمل اغراء وجميله جدا وبتمثل حلو جدا، بتعمل شعبي وبتعمل كوميدي وبتعمل اكشن وبتعمل ان هي بنت ناس اي كلاس حاجه اوف اح، وبتعمل ان هي حاجه معدومه تماما، بتعمل كل حاجه. يعني عارف انت اللي هو هتقف اي حاجه بتعمل ومن زمان، يعني هي ما اتطورتش وبتاع. لا لا، هي موهوبه جدا جدا من كله، من كل مجاميعه. مين بقى الممثله المحبوبه؟ عبله كامل. الفنانه القديره طبعا عبله كامل، شخصيه محبوبه، ممثله جامده في حتتها. يعني هل تعرف تعمل لك بقى ان هي سيدة اعمال من ما تلاقيش؟ فاهم الفكرة؟ تلاقي تلاقي حاجة شعبي، تلاقي مش عارف ايه الحاجات اللطيفة دي. لكن الناس شايفين ان عبلة كامل دي الاسطورة ويسرا دي عادي. انت فاهم الفكرة؟ لكن في الحقيقة وعلميا، لان التمثيل علم بيدرس، يعني علشان الناس بتتضايق يقول لك التمثيل فن، بس لا، التمثيل فيه علم يعني. علميا يسرا هي اسطورة بناء على تاريخ وبناء على كل هذه الادوار المتنوعه جدا، وعلى الغنى والرقص. دي حاجه مثلا ما بتعرفش تعملها خالص عبله كامل. انت فاهم الفكره؟ وهتقول لي اصلها غنت في مسلسل مش عارف ايه وفي فيلم، ده غنى في ساكونيا. يعني لا، يسرا دي لو كانت عايزه تعمل البومات كانت عملت. لا، وبتغني بالفرنساوي وبالانجليزي حاجات. انت فاهم الفكره؟ بس الناس طبعا شايفين ان لا، المحبوبه هي الاسطوره ويسرا لا. وده مش تقليلا من عبله كامل ولا تمجيدا في يسرا، ده واقع. وبس كده. لو عجبك الفيديو ما تنساش تكتب لي كومنتس اذا كنت مختلف او متفق في اي حاجه، وتابعني بنزل محتوى يومي عن التمثيل. ما تنساش اللايك. سلام.